أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رؤية قوية جدا، ورؤية كلها رموز، وفيها تحذير، وفيها بشرى، ويعني فيها علامات كتيرة من علامات الساعة متجمعة في رؤية واحدة. وهي رؤية لأحد الأفاضل، الإخوة الأفاضل، يعني نحسبهم من الصالحين ولا نزكي على الله أحد. بعت لي الرؤية دي فنسمعها مع بعض كده ونشوف الرموز اللي فيها وتأويلها. اللي شفته في التوقيت ده هو خير إن شاء الله. كأن في تجمع للمسلمين مسافة بعيدة، يعني قاعدين في ساحة ولكن مش مسجد، يعني هي ساحة مفتوحة بس على مسافة بعيدة جدا، بس أنا يا دوب شايفها. والمفروض النبي عليه الصلاة والسلام على منبر وبيخطب في الناس عليه الصلاة والسلام، المفروض صلى الله عليه وسلم. طيب، أول رمز في الرؤية اللي هي المسلمين متجمعين في ساحة كبيرة، هنقول دي ساحة الأحداث وساحة المعارك وساحة الجهاد وساحة اللي بيحصل، ساحة كبيرة والمسلمين متجمعين، والنبي صلى الله عليه وسلم على منبر بيخطب. طبعا دي الرؤية دي واضحة جدا إن هي رمز للخليفة المهدي، وإن هو يعني هيتكلم في المسلمين أو هيظهر وهيجمع المسلمين كلهم حواليه، أو هيتجمع المسلمين كلهم حواليه في ساحة واحدة، وإن شاء الله هيكونوا كلهم على قلب رجل واحد على منبر وبيخطب في الناس. والمفروض ان انا ماشي رايح للتجمع ده عشان اقعد واحضر ماذا يقول النبي، يعني او احضر الجمع ده يعني عليه الصلاة والسلام. وانا من بعيد بقترب للجمع ده، بالكاد اسمع صوت النبي عليه الصلاة والسلام بيحذر من ان القيود اللي على ايدين الدجال اتفكت، وتبقت القيود اللي على قدمه، يعني كأن نصف القيود اتحلت وتبقى النصف الآخر على القدم يعني. طيب، ده رمز مهم جدا ورمز واضح جدا ان طبعا المهدي بيسبق الدجال، يعني علامة المهدي من علامات الساعة هيظهر قبل الدجال. فواضح كده من الرؤية، حتى ترتيب الرؤية يعني ترتيب كده منظم، والرموز كلها يعني مكملة لبعضها، فده دليل على صدق الرؤية وعلى انها ان شاء الله تكون رؤية حق. فالنبي بيحذر اللي هو المهدي، اللي هو يعني ظاهر في الرؤية كده ان هو المهدي، ان هو من ذرية النبي صلى الله عليه وسلم، سيأتي بخلاف على منهاج النبوة. فواضح ان المهدي هو اللي بيحذر من الدجال، وهو اكتر واحد عارف فتن الدجال وعارف يعني الحاجات اللي بيعملها الدجال ايه. فكونه بيحذر ان القيود اتفكت من ايديه، من ان الدجال القيود اتفكت من ايديه، ان هو ايديه بتعمل في الزمن اللي احنا فيه، يعني هو حاليا بيعمل ايديه اتفكت، يعني في احداث كتيرة هو مسؤول عنها او هو بيفعلها، او ليه جنود او ايادي ليه بيشتغلوا يعني تحت سيطرته او تحت توجيهاته، وهو اللي بيحرك الايادي دي. فاضل بس القيود اللي على رجليه، يعني فاضل ان هو يسعى بين الناس بفتنته، يعني يظهر بقى الحقيقة. يعني طالما القيود اتفكت من ايديه يبقى ايديه شغالة، اللي هي بترمز للأعمال، الايد بترمز للعمل والرجل بترمز للسعي. فالرجل ما اتفكتش لسه، فاضل خلاص حاجة بسيطة وهتتفك، يعني خلاص الدجال على مشارف ان هو يظهر ويمشي بين الناس كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، وان هو هيطوف الكرة الأرضية كلها. ففاضل ان هو ليه القيود تتفك من على رجليه ويسعى بين الناس. بيحذر الجمع ده بالكاد، انا اسمع يعني، والمفروض ان انا في طريقي عشان احضر يعني الخطبة اللي بيقولها النبي عليه الصلاة والسلام وسط الناس يعني. وانا في طريقي بقى طبعا انا ماشي ورايح، فوجئت بقى بان كأن الدجال ورايا بقى من نفسه، تمام، وانا رايح للتجمع الدجال بقى ورايا ظهر فجأة. وانا اعلم ان النبي عليه الصلاة والسلام حذرنا انه عندما نرى الدجال نقرأ اول 10 آيات من سورة الكهف. انا من الفجاءة ومن الخضة بدأت اقرأ آية الكرسي، مش الاول 10 آيات يعني من سورة الكهف. واتفاجئت ان انا بتلعثم واتخضيت واترعشت
وهو بيبص لي كأنه عايز يسحرني أو ينيمني مغناطيسيا، حاجة زي كده. وأنا من الخضة والتلعثم بقرأ آية الكرسي، ما قرأتش الأول 10 آيات يعني من سورة الكهف. فبدأت فيها وبعدين عايز أوقف عشان أبدأ في أول 10 آيات من سورة الكهف، بس في اللحظة دي لحظة تلعثم وخضة وربكة بس، وصحيت فزع في اللحظة دي بصراحة يعني الكلام. طبعا الرؤية واضحة هنا جدا ان هو المسيح الدجال هيظهر بقى، هيجي الفترة اللي هو هيسعى فيها برجليه بين الناس بفتنته. وواضح ان الفتنة هنا من الرؤية ان هي هتبقى فتنة فيها شياطين وسحر ونوع من انواع تسلط الشيطان على المسلمين او على الانسان عامة، سواء كان مسلمين او كافرين. لكن هي هتبقى الفتنة مسلطة على المسلمين اكتر من الشياطين، لان هو هنا الاخ ارى آية الكرسي. طبعا آية الكرسي احنا عارفينها في الحديث ان هي بتحفظ من الشياطين، فواضح ان فتنة الدجال لما هيظهر هتكون فتنة فيها نوع من انواع مس الشيطان ونوع من انواع السحر اللي بيسحر به العقول والنفوس، وهيبقى في حالات من السحر والمس الشيطاني. فكانت طبعا هنا الرمز، او كان هنا الرمز في الرؤيا آية الكرسي، ان هو قرأها بدل اول ايات من سورة الكهف، يعني ان هو يحافظ على نفسه من الشياطين ويقرأ آية الكرسي بنية الحفاظ على نفسه من الشياطين، وكذلك المسلمون. وبعد ذلك تأتي آيات سورة الكهف. طبعا الأخ بيقول أنا في الرؤيا كنت متلخبط ومتلعثم، فواضح ان الفتنة شديدة يا جماعة، فتنة الدجال شديدة، والنبي صلى الله عليه وسلم حذر منها. والناس اللي بتستبعد، النبي صلى الله عليه وسلم كان بيحذر الأمة منذ أن بعث صلى الله عليه وسلم بالرسالة، وقال ما في نبي إلا حذر أمته من فتنة المسيح الدجال، لأن هي فتنة عظيمة، أعظم فتنة حصلت على وجه الأرض. فما حدش يستهون بفتنة الدجال، وما حدش يقول لسه بعيد ولا قدامنا كتير قوي لما يظهر الدجال. يا جماعة استعدوا من الآن. الرؤى كلها بتيجي بتحذر وبتقول للمسلمين استعدوا ان الأحداث العظيمة جاية، أحداث القيامة وأحداث آخر الزمان كلها جاية وهنشهدها، فاستعدوا.